صباح الخير، معاكم شريف الصرفي. ترامب من سنتين فاتوا كان بيقول ان قطر تاريخيا دولة داعمة للإرهاب على مستوى عال جدا. The nation of Qatar, unfortunately, has historically been a funder of terrorism at a very high level. المهم يا سيدي، تمر الأيام وترامب يستقبل تميم في جراج البيت الأبيض ويبدأ وصلة مديح في تميم، لأن تميم هيطور قاعدة العديد الأمريكية الموجودة في قطر ب8 مليار دولار، والتي تخدم حوالي 10,000 جندي أمريكي. اسمع إهانة ترامب لتميم ورد تميم الأكثر إهانة. The investments that you make in the United States, one of the largest in the world, planes you're buying and all of the other things you're investing in, and I view it differently. I view it as jobs, because for me it's jobs. Today we set a new record for jobs. We're setting it almost on a daily basis. We're up to almost 160 million jobs. You've been a great ally and you've helped us with a magnificent military installation, military airport, the likes of which people haven't seen in a long while, and I understand there's been another $8 billion invested. Thank goodness it was mostly your money, not ours. In fact, even better, it was all of their money, not ours. That's even better. This year, our mutual economic partnership is estimated at $185 billion, a number which we both intend to grow. This has already created more than 500,000 American jobs. And in Qatar, America is the #1 source of imports. You should all be happy, especially you, Mr. President, to hear that there is a trade deficit between our countries that favors the United States of America. واحد يقول لي لا يا شريف، أنا ما بصدقش ترامب، ده راجل كذاب. اسمع حمد بن جاسم وزير الخارجية القطري السابق. Qatar is a partner with the United States after 9/11. Your troop came in one day to Qatar and they use all our facilities, our own facilities, before we have this big base. And we facilitate that overnight for them when they came from Saudi Arabia. We receive all your troops at that time. We was your partner fighting in Afghanistan, in Iraq, in Yemen, elsewhere from our base. And we was taking the full security for your guys, which they are there, and host them all these years. And we've been caught by surprise to say that we are supporting terrorism. Which terrorism we are supporting? اللي هو حمد بن جاسم عايز يقولك اننا كحكام لقطر عبارة عن شوية مهزئين حولوا ارضهم لقاعدة عسكرية ودفعوا فاتورة حرب الامريكان في اليمن والعراق وافغانستان. اللي هو حمد بن جاسم بيقول للامريكان ازاي تقولوا علينا دولة داعمة للتطرف؟ ده قطر اتحولت لسجادة بيمشي عليها الجنود الامريكان لضرب اي دولة هم عايزينها. بقى بعد ما قطر ما اصبحت مداس وسجادة للامريكان تقولوا عليها داعمة للتطرف؟ ما كانش العشم يا ترامب يا اخويا. ترامب شايف تميم عبارة عن بنك بيوفر وظائف للامريكان، وبنك بيطور قاعدة العديد الامريكية باموال قطرية وبيدفع فاتورة الجيش الامريكي. فيرد تميم انا سعيد جدا بده، وسعيد ان في عجز تجاري بين قطر وامريكا. العجز التجاري ده اقتصاديا معناه ان قطر بتستورد من امريكا اكتر ما بتصدر لها، فده المفروض انه اقتصاديا شيء مهين، يعني مش حاجة تفتخر بها يا تميم، انت فاهم غلط. تعالوا بقى نرجع بالتاريخ شوية، لما مصر والسعودية دفعوا مليارات في صفقات سلاح سواء مع روسيا او امريكا. وبالمناسبة هو انفاق متواضع جدا بالنسبة لاحتياجاتهم وموقعهم الجغرافي ومساحتهم الضخمة والتهديدات والمخاطر اللي بيواجهوها زي الاطماع العثمانية او الفارسية. المهم كان الاعلام التابع لاردوغان وتميم يطلع يقول لك مصر والسعودية بيضيعوا فلوس شعوبهم على صفقات سلاح لا قيمة لها، بالرغم ان صفقات السلاح المصرية والسعودية كانت بتتضمن مكون محلي من صناعة البلد. مثلا ولي العهد السعودي محمد بن سلمان لأول مرة في تاريخ السعودية بينفق مليارات لتدريب السعوديين على صناعة السلاح، وأعلن ان لا صفقة سلاح بدون مكون محلي يتم صناعته في السعودية. الشرط اللي موجود لدى الجهات المختصة في السعودية اليوم
بأنه لا صفقة سلاح بدون محتوى محلي. الهدف نقل الصناعة 100%. لما السعودية ومصر يستثمروا في قواتهم العسكرية يبقى تضييع لأموال الشعوب وأسلحة لا جدوى لها، ولكن لما دويلة مساحتها ما تجيش ربع محافظة مصرية أو سعودية تنفق 180 مليار دولار في صفقات سلاح، يقولوا لك يا سلام على ذكاء تميم. واسمع تعليق قناة الجزيرة على صفقة طائرات الرافال المصرية وإنها طائرات لا قيمة لها. 27 عاما وهي تبحث لها عن مشتر. طائرة رافال المقاتلة أعرض عنها المشترون عقودا طويلة. لم يخفي المسؤولون الفرنسيون ابتهاجهم وهم يعلنون التوصل إلى اتفاق مع الجيش المصري، فقد كان واضحا أن فرنسا مستعدة لفعل كل شيء من أجل طرد ما أصبح يوصف في باريس بلعنة طائرات الرافال. تعالوا بقى نسمع تعليق قناة الجزيرة على روعة طائرات الرافال لما تميم قرر يشتريها. أطلق عليها اسم العاديات، هي أول طائرة رافال تتسلمها قطر، لتكون بذلك أول مقاتلة في سرب الرافال القطري. الدوحة كانت قد أبرمت في وقت سابق صفقتين لشراء 36 طائرة من طراز رافال المعروفة بقدراتها القتالية والعملياتية العالية. يعتبر الرافال هي أحدث طائرة مقاتلة في العالم الآن. شفت بعينك؟ من مصر تشتري لعنة طائرات الرافال لأقوى وأحدث مقاتلة ويطلق عليها اسم العاديات، لمجرد بس إن اللي هيشتري السلاح هو قطر. المهم الطيارين القطريين، أنا قصدي الطيارين المجنسين بالجنسية القطرية، حبوا يطيروا في المجال الجوي. أنا آسف، حبوا يلفوا حوالين نفسهم في المجال الجوي القطري ده، لو اعتبرنا ان المترين اللي الطيارين بيلفوا فيهم دول مجال جوي. المهم اعلنت وزارة الدفاع القطرية صباح الاربعاء عن تصادم طائرتي تدريب عسكري خلال تحليقهما في اجواء البلاد. انا لما قريت الخبر اتفاجئت زيكم ان قطر عندها مجال جوي، واتفاجئت كمان ان المجنسين بالجنسية القطرية دول طلعوا عاملين وزارة دفاع، لا وزارة دفاع قطرية كمان. المهم الطيارتين خبطوا في بعض، يعني حتى المجنسين بتوعك يا تميم مش عارفين يطيروا بطيارة. يا تميم المجنسين بتوعك دول اخرهم يكنسوا ويمسحوا قاعدة العديد الامريكية ويخدموا على الجنود الامريكان، اكتر من كده هتبقى المهمة صعبة جدا عليهم. وبعدين يا تميم انا مش فاهم، هي قطر بتشتري سلاح ليه؟ ما انت عندك الامريكان واتباع اردوغان وخامنئي ايران، كل كوكتيل الجيوش دول علشان يحموك. هتستفيد ايه يعني لما تصرف المليارات دي كلها؟ ما هو في الاول والاخر مش انت اللي بتستخدم السلاح ده انت حتى الكيان المسمى زورا بوزارة الدفاع القطرية 90% منهم مجنسين. انا مش متخيل ان تميم فاكر ان المجنسين اللي مشغلهم في وزارة الدفاع القطرية هيدافعوا عنه في حالة الحرب. دول مع اول صوت رصاصة هيهربوا، لان ولائهم للاموال القطرية بس. فلو نفترض ان حصل حرب طائرات فوق المترين السما بتوع قطر، فمش هستبعد بل ان اكيد ان الطيارين المتجنسين هيطلعوا بطياراتهم الرافال مش علشان يحاربوا، علشان يهربوا من قطر ويروحوا ياخدوا لجوء في اي دولة تانية. واي حد لسه يا دوبك بيفهم سياسة هيعرف كويس جدا ان ال 180 مليار دولار اللي دفعهم تميم لترامب دول بمثابة جزية تميم دفعها مش لحماية نفسه من جيرانه في الخليج، لا ابدا، لضمان استمرارية الخنجر القطري المزروع في ظهر الخليج ومصر. تميم عايز يحمي نفسه من المساءلة الدولية على دعمه للتطرف، واللي يثبت كلامي ان بعد ما كان ترامب بيتهم قطر بدعم التطرف، النهاردة بيوصفها بانها دولة صديقة لو بتحارب التطرف كمان. نيجي بقى لقصة قاعدة العديد العسكرية في قطر. بص يا سيدي، لما حصل الاجتياح الامريكي للعراق، السعودية رفضت ان امريكا تستخدم ارضها لضرب العراق، وتم طرد القوات الجوية الامريكية من قاعدة الامير سلطان الجوية السعودية. المهم قطر ساعتها استغلت الموقف علشان تضرب خنجر خيانة في ظهر السعودية، ورحبت بالقوات الامريكية وتحويل ارضها لقاعدة عسكرية جوية لضرب العراق. وبالمناسبة القوات الجوية البريطانية استخدمت قاعدة العديد كقاعدة لوجستية لقواتها في حرب افغانستان والعراق. وحاليا احنا ممكن نتعامل مع قطر وكأنها مجمع قواعد عسكرية دولية تركية وبريطانية وامريكية وايرانية لضرب العراق وسوريا وافغانستان وليبيا والخليج ومصر. ودور على اي دولة في الشرق الاوسط امريكا عايزة تضربها، هتكتشف ان قاعدة العديد
هي دائما مركز القيادة، ومش مجرد قيادة، لا ده ضرب اي دولة بيتم بتمويل قطري. ترامب قال لك ان امريكا ما صرفتش دولار واحد في قاعدة العديد وكلها اموال قطرية، يعني حتى تكلفة الحرب تميم بيدفعها. فتخيل بقى تميم من لحظة الحرب الامريكية ضد العراق لحد اللحظة الحالية دفع كام مليار؟ بلاش، تخيل لو كان تميم بدل ما يدفع فاتورة الحرب كان دفع المليارات دي لإعادة إعمار دول الشرق الأوسط ونشر العلم، فحالنا كان هيبقى عامل إزاي دلوقتي؟ الحقيقة إن لو اختفى النظام القطري من الوجود، صدقوني تاني يوم الصبح هيبدأ الازدهار في الشرق الأوسط. والموضوع ما انتهاش عند كده، ده مؤخرا تميم اشترى 50% من أسهم مصنع مدرعات تركي. تميم اشتراه من أردوغان، والمدرعة كيربي اللي بيصنعها المصنع ده ظهرت في ليبيا. الملخص: قطر على ايد تنظيم الحمدين اتحولت لقاعدة عسكرية بتضرب جيرانها في الخليج والشرق الأوسط وبتدفع فاتورة الحرب عليهم. لينك قناة الاحتياطية هتلاقوه في وصف الفيديو وأول كومنت، ضروري تشتركوا فيها تحسبا لأي ظرف طارئ. ادعم الفيديو بشير ولايك وكومنت برأيك، ولو على اليوتيوب اشترك في القناة. أشوفكم على خير.